السلام عليكم. اليوم جبت لكم واحد المشروب سحري، مشروب رائع رائع لكم ولوليداتكم للتخلص من سعال، ألم في الصدر، ضيق في التنفس، ارتفاع درجة الحرارة، ألم في الرأس، الزكام، العطس، الحمى الشديدة. فهاد الوصفة هذه غادي تهنيكم من جميع هاد المشاكل هادو، تقوي جهاز المناعة أيضا. فهاد الوصفة هذه علاج تام ان شاء الله باذن الله اللي كيعانيو من الم في الحلق ديالهم عفوا، والم في الراس وكتجيهم الدوخه. فكيف ما كنعرفوا ان الناس كيعانيو من هذا المشكل هذا من نزلات البرد، اي واحد كنسولوه كنلقاوه مريض. هاد الوصفة هذه كيف ما قلت لكم ليكم عفوا ولوليداتكم، كتعطيك المناعة، كتقويها ليك. فبارطاجيو الفيديو وديروا لايك باش الفيديو يوصل بزاف ديال الناس ويستافدوا منه. كيف ما قلت لكم هاد الوصفة الكبار الصغار. على بركة الله غادي نبداو الوصفة ديال اليوم. كيف ما غادي تلاحظوا معايا، اول حاجة اللي غادي نحتاج اللي هو الليمون اولا البرتقال، ليمون اولا البرتقال، اي يعني اي ليمون متوفر عندكم، سواء هذا ديال العصير اولا الليمون اللي كناكلو. كيف ما كتلاحظوا اي ليمون متوفر عندكم يمكن لكم ديروه. غادي ناخذ واحد العصاره اللي غادي نعصروا فيها هاد الليمون هذا. هاد الوصفة هذه زوينة بزاف ومفيدة جدا. كيف ما كنعرفوا ان الليمون او البرتقال فهو فيه فيتامين سي، واللي ضروري من نستعملوه في هذه الفترة هذه. كيف ما كتشوفوا هانتوما كيف ما كتلاحظوا غادي ناخذ هنايا واحد الكأس وغادي نوضعوا فيه عصير البرتقال على هذا الشكل. فدابا كيف ما كتلاحظوا غادي نديروا هذا المكون هذا اللي هو معروف، اللي هو القرفه او الدارسين، هو اللي غادي نستعملو في هاد الوصفة هذه. غادي نضيفو منه القرفه، هنايا ضروري تكون مطحونه او لا هكا مدقوقه. المهم ضروري هاد القرفه تكون مطحونه او لا مدقوقه. فغادي نديرو منها هاد الكمية هذه تقريبا راس ملعقة على هاد الشكل. نضيف اكليل الجبل او الازير او اكليل الجبل، غادي نوضع منه واحد شوية كيف ما كتشوفوا. وكمرحله اخيرة عندنا هنايا الماء ساخن، غادي نضيفه ايضا على هاد الليمون. هاد المرحلة ضروري منها. هنا كيف ما لاحظتوا تقريبا الليمون ديالي كان نصف كاس، وضفنا الماء ساخن نصف كاس ايضا. كنضيفوا الضعف ديال الليمون الماء ساخن، كنخلطوه جيدا على هاد الشكل هذا. غادي نخليو هاد الخليط بطبيعة الحال خصنا نغطيو عليه، ضروري اننا نغطيو عليه. غادي نخليوه تقريبا واحد 5 دقائق حتى يطلقوا ليا هاد المكونات في هاد العصير هذا ديال الليمون اولا البرتقال. وعاد غادي نرجع معكم لتتمه الوصفة، كيفية الاستعمال ديال هاد الوصفة هذه. ما خليته تقريبا واحد 5 دقائق، وهاد المكونات هادو عطاوني المفعول ديالهم في هاد الخليط هذا. دابا غادي نزول هاد اكليل الجبل. بالنسبة للناس اللي ما عندهمش مشكل فيقدروا يخليوه، ما كاينش مشكل. انا بالنسبة للناس اللي ما كيبغيوش هكا بحال هكا يكون في المحلول فيمكن ليهم يزولوه. انا ما عنديش مشكل انني نخليه، غير عطيتكم فكرة انكم تقدروا تحيدوه على هذا الشكل. فالطريقه ديال الاستعمال ديال هذا المحلول هذا فهي جد سهلة وبسيطة، انكم غادي تشربوا هذا المحلول وانتم في الفراش ديالكم. يعني ملي غادي في ديك الوقيته اللي غادي تغطيو المحلول ديالكم وتخليو هاد المكونات يطلقوا في هذا الماء هذا، فغادي تمشيو تهزوا الكويز ديالكم، غادي تمشيو في المكان اللي كتنعسوا فيه، فغادي تمشيو وغادي تخليوه حتى دوز كيف ما قلت لكم واحد الوقيته بيد ما طلقوا المكونات، وغادي تعريو عليه وتشربوه وانتم في الفراش ومغطيين مزيان مزيان مزيان، حيت هاد الوصفة هذه ضروري باش تكونوا مغطيين وسخانين باش هكا المفعول ديال الوصفة كينجح معكم 100%. ماشي تشربوه وتبقاو غاديين جايين، يعني خصكم تشربوه وتكاو وتغطاو مزيان. الا حسيتوا بواحد التعرق فعادي جدا، بالعكس تما غادي يكون هاد المحلول خدم لكم مزيان وهناكم من بزاف ديال المشاكل اللي كنعانيو منها في هذا الوقت هادي وفي هذا الجو هذا. وان شاء الله هاد الوصفة هادي تنجح معكم وتنفعكم وتبارطاجيوها مع الناس كاملين باش هكا كلشي يستافد وتعمل فائدة على الجميع ان شاء الله. والله يشافي الجميع باذن الله ويكون شفاء تام، وان شاء الله نعطيكم المزيد والمزيد من الوصفات اللي كتسولوني عليها والوصفات اللي كتطلبوا مني. هذا هو الفيديو كيف ما كتلاحظوا، كنتمنى انه يعجبكم، ما نكونش طولت عليكم فيه. الى عجبكم فيديو ما تنساوش تبارطاجيوه وتشتركوا في القناة. بالنسبة للناس اللي اول مرة غادي يشوفوا القناة ديالي فكنقول لكم ما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل جديد. دابا غادي نقول لكم بسلامه عليكم حتى الفيديو القادم ان شاء الله، تبقاو على خير.